السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا في قناة خوله شانيل، واليوم مع فيديو جديد. اليوم جبت لكم كنافه اقتصادية، كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك، واللي باقي ما اشترك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. نخليكم مع المقادير والطريقة ديال التحضير، فرجه ممتعة. هنا ندوزو للمقادير والطريقة ديال التحضير في نفس الوقت. هنا عندي كاس ديال سنيده ونص كاس ديال الماء. غادي نصايبوا القطر اللي غنسقيو به الكنافه ديالنا. هنا كنديروا هذا القطر ديالنا فوق النار، كنخليوه حتى كيذوب لنا السكر وكيبدا يتغلى لينا داك الخليط، عاد كنطفيو عليه النار، كيجي على هذا الشكل هذا. كنديروه في شي bol بحال هكا باش يبرد، ضروري خصو يكون بارد باش يعقد لينا. غنجيب الكنافه ديالي، انا عندي 250 غرام رابعه، نقطعها بالمقص، وإلا بغيتي تقطعها بيدك حتى هي قطعها بيدك. انا بعد ما قطعت الكنافه ديالي كلها كتجي على هذا الشكل هذا. هنا غادي نخليو على جنب. هنا عندي 125 غرام ديال الزبدة، الزبدة حيوانية، كندوبوها على النار حتى كتولي لنا beurre noisette، حتى كيتصفى من داك الماء كله عاد كنستعملوه. هنا بعد ما دابت لينا الزبدة ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا، كنخويوها فوق الكنافه ديالنا وكنبقاو نبسبسو الكنافه ديالنا بحال الا كنبسبسو السميده حتى كتلبس هذاك شعيرات الكنافه كلهم بالزبده. هنا بعد ما لبست الكنافه ديالي كلها بالزبده، هنا غندوزو للكريمه. هنا عندي نصف لتر حليب، عندي هنا 3 المعالق ديال السكر، السكر كيبقى على حسب الذوق. عندي هنايا 3 المعالق ديال النشا الذرة اولا مايزينا. كنحركوهم جيدا وكنضيفوهم فوق النار حتى كيعقد لينا الخليط. هنا بعد ما عقد لينا الخليط كيجي على الشكل هذا، كنضيفو عليهم 2 بيرلي اولا جبن كريمي، اي جبن كريمي، اولا 4 القطع ديال كيري، هو كيجيو زوينين. هنا كنخلطو دانون ديالنا مع كريمة اللي صايبنا، كنحركوهم مزيان حتى كيتخلطوا لنا العناصر. هنا غنخلي الكريمة ديالي على جنب. هنا غنجيب ال moule ديالي، انا ندير في هذا ال moule اللي عنده هذاك ديال الزاج يديرو. غندير الكنافه ديالي في ال moule. الا كانت تعقدت لينا شوية كنحلوها بيدينا بحال هكا عادي، كنبقى نضغط عليها. وما ننساوش الجناب حيت نطلعوها حتى من الجناب باش الكريمة ديالنا ما تخرجش لينا. كنضغطوا عليها بحال هكا ولا نجيبو كاس ونضغطوا عليها. نوصيكم ما تنساوش الجناب ديروهم باش ما تخرج ليناش الكريمة ديالنا. كنضغطوا عليها بالكاس مزيان بحال هكا حتى كتشد لينا الفورمة ديال القالب ديالنا. هنا غنضيفو الكريمة ديالنا على الكنافه. كنقادو الكريمة ديالنا على حساب المول ديالنا بحال هكا. هنا غندوزو نحطو الكمية الثانية ديال الكنافه. هنا كنعتذر الفيديو كان تمسح ليا. كنحطو ديك الكمية اللي بقات كنحطوها فوق الكريمة على هذا الشكل هذا، وكنضغطوا عليها بشوية حتى كتقاد لينا الطبقة ديالنا. كندخلو على الفران مسخن من قبل على درجه الحرارة 180، كنشعلو عليها من التحت حتى كنشوفوها بدات تطيب من الجنب، عاد كنشعلو عليها الفوق. هنا بعد ما خرجت الكنافه ديالي كتجي على هذا الشكل هذا، انا خليتها تحمرت شوية. كنسقيوها بهذا القطر هذا، شوفوا كيف كيجي ثقيل، كنسقيوها به كلها وهي سخونة باش القطر ديالنا يشرب لينا. ملي كنسقيو الكنافه ديالنا كنخليوها تبرد حتى كتبرد مزيان، عاد كنقلبوها في طبق ديال التقديم باش الكريمة ديالنا كتشد راسها مزيان، عاد نقلبوها في طبق ديال التقديم. هنا بعد ما بردت لينا الكنافه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. انا غنزينها بالكركاع. بالنسبة اللي عنده ال pistache يزين بال pistache، هي الصراحة كتكون بال pistache كتجي رائعة بال pistache، لكن انا اللي عنده شي حاجة يدير بها، اولا لوز effilé اولا كاوكاو concassé. هنا غادي نقطعها معاكم باش تشوفوا كيف كتجي. هانتوما شوفوا كيف كتجي رائعة. كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم، واللي عجباتو ما ينساش يدير لايك، واللي باقي ما اشترك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا، والى الفيديو القادم ان شاء الله.